السالكين منه جللا. أحمده سبحانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل لعباده في الجنة من النعيم المقيم ما لا يقصرون عنه حولا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى سبيل ربه قولا وعملا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين نرجو بهما ما هو خير ثوابا وخير أملا. أما بعد فاتقوا الله عباد الله وتزودوا ليوم المعاد بغير ذات كالسعيد من تزود بالدنيا والأخرى. واتقوا الله مولاه وسلك إليه سبيل كل مخطئ أواب. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وليكن لكم من أمور الأيام وتصور الأحوال حسن الاعتبار، واعلموا أن الله خزائن، فلينظر كل امرئ ماذا يقع في خزائنه التي لا تعلم عنها في يوم تشخص فيه الأبصار، يوم يقوم الناس برب العالمين. أيها المسلمون، إن اتباع وصايا القرآن والاتعاظ بعظاته والاعتبار بعنايته نهج من الباب وطريق للمنى وسبيل للأبصار، يبتغون به الوسيلة إلى إدراك المنى وبلوغ الآمال بالعجل والإخوة كالمقدار وبلوغ أعالي الجنان بالآجلة. ولقد جاء ضرب الأمثال للناس من تضريب المعاني وإيضاح الحقائق ما يبعث على حسن القبول والإيمان وكمال التسليم والإذعان لبراعة التصوير وبلاغة التشريف. من ذلك علوم القول الكريم الذي أمر الله به نبيه صلى الله عليه وسلم بقوله وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. فحين أراد عليه الصلاة والسلام أن يوجه الأنظار إلى حقيقة الدنيا وانشغال النفوس بها وافتنان الناس بزخرفها وزينتها وزخرفها، قال صلى الله عليه وسلم: إن الدنيا كلها منفضلة، وإن الله مستخلفكم